فهي يعني العامل الأساسي هو التركيز اللي عنده علاقة بالمنسوب البدني، فما عندناش مشكل في العامل النفسي ولا الذهني. الدراري متحمسين، هذه مباراة تاريخية مع أحسن فريق في العالم وأحسن فريق حتى في هذا الكأس العالم، بين أنه هو الأقوى من الأهداف اللي تيسجل، ما دخلش يعني أقوى دفاع وصفر هدف دخل عليه. فكما شرت لك أنه استراتيجية ضروري خصنا نغيروها. حنا فاش تنلعبوا مع البريد ضروري هناك اختلاف مع المباريات. مع فإيران حاولنا نلعبوا واحد اللعب في الشوط الأول وغيرناه في الشوط الثاني. هذه المباراة غادي تكون تغييرات أخرى عاوتاني إن شاء الله اللي ما نقدوش زعما صراحة نكشفوا عليها. حتى حنا تنحاولوا نتبعوا التصريحات ونترجموهم، فزعما حدي هنايا في الشرح. بالفعل هما ارتاحوا 5 أيام، لعبوا le 24، حنا le 26. تقدر تكون هي الراحة ولا récupération ولا تهيئتي في ظروف أفضل ديما مزيان، ولكن تقدر تكون عائق عاوتاني في la compétition إلا بغاها ربي سبحانه وتعالى.